من أنت يا ابنتي؟ أنا ابنة رجل الأعمال الكبير محمد سليمان، وأنا نور سليمان، ينادونني بهذا الاسم. تشرفت بمعرفتك يا ابنتي. تشرفت بمعرفتك يا عمي. لماذا أتيت إلى هنا؟ لماذا أتيت إلى الريف؟ لتعلم الطبخ الياباني التقليدي. ولماذا أتيت لتعلم الطبخ الياباني التقليدي؟ هل لديك مكان نجلس فيه وأحكي لك ما حدث؟ إنه هناك. دعينا نجلس في هذا الكرسي. حسنا، تفضل يا عمي. لا، تفضلي أنت الأول لأنك ضيفتنا. شكرا لك يا عمي. العفو يا ابنتي، فلتتفضلي لتجلسي. احكي لي، لماذا أتيت لتعلم الطبخ الياباني التقليدي؟ أتيت لتعلم الطبخ الياباني التقليدي لأن والدي يعمل في ولاية الياكوزا، وهو صاحب شركة الياكوزا، وهو الآن يعاني من مشاكل في عمله، وهذا يؤدي إلى خسارة كبيرة جدا في عمله. فقال لي: سأرسل لك مبلغ صغير لتصرفي على نفسك فيه. فقلت له: أنا سأعتمد على نفسي وسأعمل في مطعم. هل تريدين أن تعملي طباخة يا ابنتي؟ نعم، أنا أفتخر بعملي هذا. أنا أحب التواضع وليس التكبر. أنا ووالدي هكذا. هل لديك أي أخوة؟ لا، أنا وحيدة. حسنا، زوجتي هي أشطر طباخة يابانية تقليدية هنا في القرية. دعيني لأعرفك عليها. حسنا، سأصادق. هل تريدين أن تعملي طباخة؟ تفضلي يا ابنتي. تفضل يا عمي. هيا فلتأتي ورائي. زوجتي العزيزة، زوجتي العزيزة، يا زوجتي العزيزة. نعم يا زوجي، أنا آتف. نعم يا زوجي العزيز. علي أن أعرفك بهذه البنت. إنها ابنة رجل الأعمال محمد سليمان. إنها نور سليمان. مرحبا بك يا ابنتي. مرحبا بك يا سيدتي. لماذا أتيت هنا؟ أتيت لتعلم الطبخ الياباني التقليدي. ولقد قلت لها أنك أشطر طباخة يابانية تقليدية هنا في القرية. أنا فعلا أشطر طباخة يابانية تقليدية هنا. فلتأتي يا ابنتي فأعلمك كيف تطبخين الطبخ الياباني التقليدي. حسنا يا سيدتي، سأذهب أنا لإكمال عملي. حسنا يا سيدي، وفقك الله. وفقك الله يا عزيزي. يا لها من فتاة طيبة حقا. إنها طيبة جدا فعلا. تعالي لأعرفك على ابنتي. يا نادين، يا نادين، يا نادين. نعم يا أمي، أنا آتية. يا نادين، تعالي بسرعة. حسنا يا أمي، أنا آتية. نعم يا أمي. علي أن أعرفك بهذه الفتاة. إنها ابنة رجل الأعمال محمد سليمان. مرحبا، لقد تشرفت بمعرفتك يا نور. وأنا تشرفت بمعرفتك يا نادين. تعالي فلأريك غرفتي. حسنا، سأأتي معك. فلتذهبي يا عزيزتي إلى وضع حقيبتك في غرفة ابنتي، فلتأتي. أنا أنتظرك في المطبخ لأعلمك الطبخ الياباني التقليدي. هل أتيت إلى هنا لتعلم الطبخ الياباني التقليدي؟ نعم يا نادين. حسنا، تعالي فلأريك غرفة. فلتأتي. نحن مقسمون الغرف إلى أقسام، وهذه غرفتي. فلتدخلي. لا تخجلي. إن غرفتي هنا في الريف ليست كغرفتك في ساكورا. من المؤكد أن غرفتك جميلة. لا، إن غرفتك جميلة جدا يا نادين. شكرا لك يا نور. ضعي حقيبتك هنا. حسنا، هيا أنتظرك يا نور. حسنا، لقد وضعت حقيبتي. دعينا نذهب إلى أمي. إنه هنا المطبخ. مرحبا يا سيدتي، لقد أتيت. حسنا، اذهبي أنت يا نادين لإكمال عملك. حسنا يا أمي. أما أنت يا نور فسأعلمك الطبخ الياباني التقليدي. حسنا، دعينا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم.